صباح الخير عليكم، ان شاء الله نصيبكم بخير وعلى خير في هذا الشهر المبارك سيدنا رمضان، كيما نقولوا ولا كيما يقولوا ناس زمان. كيما راكم تشوفوا وصفة اليوم خبز المطلوع. بصح قبل ما نبدا نصلوا كامل على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيبنا يا رب. هنا قبل ما نحكي لكم على هذا الخبز، يليق اللي ما تعرفش تقلب خبيزة المطلوع دير هاد الوصفة. هنايا عندنا 3 كيلات فرينة، اي كيل اللي تحبوا. دايما نقول لكم يا بنات ولا يا خواتاتي بال bol بالكاس اللي جا. عندنا 3 كيسان فرينة، عندنا مغرفة كبيرة ونص تاع خميرة الخبز ومغرفة كبيرة تاع السكر كيما راكم تشوفوا. عندنا هنا 2 كيسان ما. بصح شوفوا يا البنات، انا la pâte هادي تجي bien collante، خفيفة بزاف، خفيفة خفيفة فوق اللازم. تقدروا ديروا كاس ونص voilà هكذا باش ما تحصلوش. Très bien. هنا بعد ما طميت la pâte ما فيه ni زيت ni زويته ni rien du tout، نطموها كامل، نغطيها ونخليها ترتاح 5 دقائق. بعد 5 دقائق ما درت لها ni ملح ni rien du tout. بعد 5 دقائق شوفوا كيفاش راهي تتلاصق. الله الله، قلت لكم 2 كيسان، تحبوا ديروا كاس ونص ديروا كاس ونص، très bien، ولا كاس ماشي معمر. المهم انا هنا راني غطيتها وحطيتها تريح 5 دقائق. بعد ما bien sûr ريحت 5 minutes، راني درت بليت يدي في الماء toujours ما نكتروش، ونحط مغرفة القهوة تاع الملح هاي اللي كيما راكم تشوفوا، ونبدا نخبط. هاد الخبز هذا ما يسحقش العجين، يسحق غير تخبطوه غير بيديكم كيما راكم تشوفوا. هاي ليك اني نخبط فيه بالطبع والشان هكذا كي الخفاف. Voilà هاوليك اني نخبط فيه، هاوليك شوفوا كيفاش راهو يتلاصق خفيف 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 grave. بصح اللي ما تخاف العجين ديروا شوية ثقيل على هكذا. واش راح ندير؟ رايحة نخليه يزيد يخمر pour une deuxième fois واحد 10 minutes à peu près. Entre-temps راهي فيفي هنا ترحيلي في الخبز. كنت يبست الخبز comme d'habitude bien sûr كيما نديروه كامل ونرحوه. Voilà ونرحوه كيما راكم تشوفوا. هاي ليك بنتي فيفي راهي كيما يقولوا راهي ترحيلي في la chapelure، نحطها de côté ونرمدو داك الخبز في la chapelure. اللي ما عندهاش ديرو في الدقيق، بصح انا نقول لكم جربوه هايل بزاف بزاف بزاف. Donc انا بنتي فيفي راهي رحات لي الخبز بعد ما bien sûr يبستو ولا سخنتو في ال four، نرحوه ونخلوه de côté. هنا راني شعلت على الطويجن تاعي اللي عندها تاع الحديد دير تاع الحديد، و en même temps سخنت الكوشة من الفوق برك. كيما راكم تشوفوا انا شريت هاد الدوائر شبان بالطبع، عجبوني حبيت نسيهم ما نكذبش عليكم. يديروا 20 mille، 20 mille بالدوره بالسريبته للوحدة. انا كنت شفتهم كاين مدار بواحد اخرين 30 mille، 25 mille، 30,000، 25,000، شريتهم غير ب20,000. يعطوكم الطوع في التقراص، تقدري ترفدي الحبة ترفدي الخبيزه وين جات. هنا درت toujours يدي في الماء ونقعد نحبط ن dégazer في هذاك خبز العجينة تاعنا bien sûr تاع الخبز. نقدروا نخبطوها 3 مرات 4، ندربوها ونزيدو نغطيوها تخمر، نزيدو deuxième troisième et cetera. Voilà donc انني نحبط فيها، اني نوجد باش نقرص حبيبه خبيزه ديالنا pardon. اني شوفوا كيفاش جيت تلاصق بزاف bien. قلت لكم على بها، قلت لكم من الاول ما ديروش هذوك زوج كيسان، اللي ما يقدرش العجين غير c'est pas la peine. Donc درتها في la chapelure في الخبز، على بالكم تجي هايلة. سيوها في la chapelure تجي روعه، ترفدوها وتقعدوا تنفضوا فيها هكذا، تدوروا من وتدوروا من يلا ونحطوها في هذيك الدورة اللي كنت شريتهم قلت لكم ب20,000 بها بالسريبته تاعها. صح. هاد الدورة هذه ديال l'éponge تعطيكم الطوع. كيفاش تعطيكم الطوع؟ وين جات ترفديها وتحطيها، تحطيها من بعد في الميده، تحطيها في الطابله. Mais par contre زمان كي كنا نديرو même انا الان مازلني نديرها، ندير هذيك السريبته ولا نحط شويلقه كبيرة spécial drap spécial للخبز، شغل يشد لك البلاصة. من داك نسحقوا الطابله، من داك نسحقوا الميده، donc يشد لنا البلاصة. هادو ça va. وشنو شريت؟ غير ربعه، قيس ربع خبيزات. Voilà هادية. Donc راني قرصتهم كامل، جوزتهم كاع في la chapelure. اللي تحب ديرها في دقيقة ديرها. غطيتهم وخليتهم يخمروا. كيما شفتوا ما حبطتهمش، ما قرصتهمش، درت غير des boulettes، درتهم في الخبز وغطيتهم. ويلا غطيتهم خليتهم يخمروا. ما تنساوش كنت سخنت الطاجين. هنا راني خبطت direct، حبطتها. اللي ما تقدرش دير papier cuisson، تحط la boule عليها hop وتحبطها غير هكذا، ديرها فوق الطاجين. En même temps فاش ساهل هاد المطلوع. البنات اللي يخافوا يرفدوا المطلوعة يقلبوها، هادي هايلة. ناس الغرب بزاف اللي يديروه هاد خبز المطلوع، منه مطلوع ومنه كوشة. بصح الكوشة واش من الكوشة؟ يحب تاع السعادة اللي فيها تاع النار، قد ما اللي تكون قاوية فيها النار من الفوق قد ما تجيكم خبزة المطلوع تجيكم منفخة. هادي روعة هاد الوصفة، نتمنى تجربوها. Donc انا عندي هذاك الحديدة تاع ال fond de tarte، واش درت؟ رفدت بيها وحطيت الخبيزه تاعي تاع المطلوع في الكوشة تتحمر غير من الفوق. انا مع اللي عندي هادي la résistance ماهيش حتنفخ لي داك المطلوع اللي يجي مفخفخ فارغ، هذاك اللي يكون عنده كوشة تاع السعادة ولا la cuisinière وتكون نارها قوية. صحة. هنا بعد ما طابولي روعة، تشوفوا الخبزة ديالكم تكون يابسة bien sûr من الفوق، بعد ما تبرد تولي طرية éponge. نتمنى تجربوا هاد الوصفة وحطوها لي كامل في الفيسبوك تصاور ديالكم. شوفوا روعة كيفاش راني نقسم فيه، جاي sponge بالطبع والشان، بالشريبة بالحريرة. نقول لكم ان شاء الله هاد la recette عجبتكم وتجربوها وديروا فيا الثقة. مازال d'autres recettes ومازال حلويات العيد. نقول لكم نخليكم بخير وعلى خير وصحة فطوركم، وجربوا كما نقول لكم، ودايما مدوا الوصفات اللي في سبيل الله. دير الخير ونساه ودير الشر وتفكروا. بقاو على خير.